السلام عليكم. في هاد الحصة ان شاء الله غنحاول ندوز لكم واحد التمرين اخير في الاشتقاق. التمرين اش كيقول لك حدد مجموعة ديال اف ثم احسب مشتقتها في كل حالة من الحالات التالية. غنحسبو الحالة الاولى. هاي عطينك فيها اف ديال اكس كتساوي اكسبونونسيال اكس على اكس. هادي شنو هي مجموعة التعريف؟ الاكسبونسيال هي مجموعة تعريفية ار، اذا ما غنهتموش بها. كنقول لكم نعاود نكرر لكم كنهتم فقط بالمقام وما بداخل الين والجذر المربع. هنا عندنا المقام، اذا غندير اكس تنتمي لدي دو اف تكافي اكس تخالف الصفر، يعني دي دو اف تساوي ار ايكوال اولا ار محرومة من الصفر اولا موال لانفيني صفر اتحاد صفر بلوس لانفيني. هاي متفقين؟ دابا غندوزو نحسبو المشتقة تاع هادي. عندك اسيدي اف بريم دو اكس ها كتساوي هي اكسبونونسيال اكس على اكس الكل بريم. كتشوف عندك بحال دالة على دالة. هاي قاعدة او على في الكل بريم هي او بريم في في، هادي في هاي ناقص او في بريم على في او كار. هادي شحال غتعطينا؟ المهم عقلوا على هاد القاعدة، قيدوها فرق. عقلوا عليها. غادي ندير كتساوي ليكسبونونسيال اكس بريم في اكس ناقص اكسبونونسيال اكس في اكس بريم، اكس بريم على اكس او كار كتساوي الشقة تاع ليكسبونونسيال هو نفسه اكس ناقص اكسبونونسيال اكس الشقة تاع الاكس هو واحد، يعني في واحد هي على اكس او كار تساوي ليكسبونونسيال اكس عادي اكس ناقص واحد على اكس او كار. السؤال اللي موراه غنشوفوه مع التمام. قالك اعطي جدول التغيرات تاع الدالة اف. اش غتقول لكل اكس ينتمي لدالة اف عندك ليكسبونونسيال اكس ديما موجب، ليكسبونونسيال ديما موجب، اكس او كاري تاو ديما كبر قطعا من زيرو. علاش درنا قطعا؟ لحقاش كاين في المقام. غادي تقول اذا اشارة اف بريم دو اكس هي اشارة هذا، وغدير جدول الاشارة تاع هذا ساهل باش دير جدول اشارة اكس ناقص واحد، ساهل. متفقين ولا لا؟ متفقين. هذه ملحوظة زدت لكم من عندي. غنشوفو مع التمارين، غنشوفو كيفاش غنديرو جدول التغيرات ان شاء الله. ملي غنصير ليكسبونسيال الدالة الاصلية غنحاول ندوز لكم شي جداول ولا 3 جداول غنخدمهم تاع ليكسبونسيال ان شاء الله. المهم صافي غندوز الدالة الثانية. اف دو اكس كتساوي اكس او كاري او واحد على اكس. شنو هي دو اف تاع هادي؟ هنا مكاينش المقام، غنشوفو هنا كيبان لنا المقام. الوغ اكس تنتمي لدو اف يكافي اكس تخالف صفر. صافي. شنو هي دو اف دابا؟ هي ار ايطوال، يعني ار محروم من صفر، يعني موالف فيني صفر اتحاد صفر بلس لانفيني. هاي دو اف. دابا بقاتنا الاشتقاق المشتقة. ساهل تصبر باش تحسبها من المشتقة. غندير اسيدي اف بريم دو اكس شحال كتساوي اكس او كاري او واحد على اكس بريم. شنو الشقة تاعي؟ هي اكس او كاري بريم او واحد على اكس زائد اكس او كاري او واحد على اكس بريم. اللي ما فهماش طبقنا القاعدة تاع اف في جي بريم هي اف بريم في جي زائد اف في جي بريم. هادي اف وهادي جي. متفقين معايا ولا لا؟ متفقين. نمسحها باش كبروا. الدالة الأصلية تاع اكس او كاري جوج اكس اكسبونسيال واحد على اكس. هادي اكس او كاري غتبقى
شوفوا هادي اش قلنا قبيله في اكسبونسيال يو، قلنا في الحصه السابقه القاعده اش كتساوي هي يو بريم اكسبونسيال يو. طبقوا هنا شنو هي الاكسبونسيال واحد، سمحوا لي عقلوا هاد القاعده نجيو نطبقوها. شنو هي الاكسبونسيال واحد على اكس بريم، هي واحد على اكس اكسبونسيال واحد على اكس، واحد على اكس بريم. هاي يو بريم هي الدالة الفوقانية في اكسبونسيال يو. شنو هي واحد على اكس بريم؟ قاعدة هادي الشقاقة هادي هي ناقص واحد على اكس او كاري، يعني ناقص واحد يعني ناقص واحد على اكس او كاري او واحد على اكس. صافي هاي يعني هاي نكتب هنا ناقص واحد على اكس او كاري او واحد على اكس. بحال دابا اكس او كاري غتختزل مع اكس او كاري غتولي جوج اكس اكسبونسيال واحد على اكس زائد اكس او كاري غطير مع اكس او كاري غتبقى ناقص، حقاش ناقص غتغلب ناقص غتبقى زائد مع ناقص، زائد مع ناقص شحال بحال اللي قلتي زائد هناك اقواس راه مضرب بحال قلت هادي فيه اكس او كاري ناقص مع اكس او كاري غتبقى زائد في ناقص اللي هي ناقص واحد اكسبونسيال يعني اكسبونسيال واحد على اكس تساوي اكسبونسيال واحد على اكس. سمحوا لي نعملو بها عامل جوج اكس ناقص واحد. صافي قالك مورا مثلا قالك عطي جدول التغيرات تاعه اش غتقول؟ لدينا اكسبونسيال واحد على اكس كبر من صفر لكل اكس ينتمي لدادو اف، اذا اشارة اف بريم هي اشارة اف وضرب اشارة اف. جدول اشارة اف اكس ناقص واحد ساهل، اللي معرفش ليه يرجع للفيديو ديال المعادلات راه شارحهم في البلاي ليست ديال المعادلات يشوفهم راني شارحهم متفقين. دابا ندوز للدالة الثالثة. عطاك فيها اف دو اكس كتساوي اكس على اكس ناقص واحد. شنو دير اف تاعك؟ نعطي اكس تنتمي دير اف تو كيف المقام هنا مكاينش المقام هنا فين كاين المقام اكس ناقص واحد يخالف صفر تو كيف اكس كيخالف واحد. اذا شنو هي ديدو اف؟ هي ار محرومة من واحد اللي هي موالفين واحد اتحاد واحد بليس لانفين. هاي متفقين. دابا سمحولي غندوز للشق هادي غنمسح السبور. عندنا اف بريم دو اكس تساوي اكس ناقص واحد اكسبونسيال اكس على اكس ناقص واحد بريم دالة في دالة دالة في دالة. هاي طيب اف جي الكل بريم هي اف بريم في جي زائد اف في جي بريم. خاصكم تكونوا حافظين. طبقوها اش غتساوي اكس ناقص واحد بريم اكسبونسيال اكس على اكس ناقص واحد زائد اف في جي بريم زائد اكس ناقص واحد اكسبونسيال اكس على اكس ناقص واحد بريم. هادي الشقاق تاع اكس هو واحد شقاق تاع واحد هي زيرو يعني غتبقى هنا واحد. هاي واحد اكسبونسيال اكس على اكس ناقص واحد واحد في هادي راه هي زائد غتبقى هنا اكس ناقص واحد. هاي اجي نشتقو هادي في الوسيخ اكسبونسيال اكس على اكس ناقص واحد بحال كتقول عندك اكس قاعدة اكسبونسيال يو بريم هي يو بريم اكسبونسيال يو. اذا هادي بريم شناهي هي اكس على اكس ناقص واحد
بريم اكسبونونسيال أس إكس على إكس ناقص واحد. هاي متفقين. تعاودو باش الشقوة هادي بشوية عليا، تعاودو باش الشقوة هاد بحال هادي عندك اف على جي، تقدر تطبق، تقدر تكتب هادي تكتب هنا اش دير، تقدر تولي هادي دير في إكس على إكس ناقص واحد بريم أو تاع إكس على إكس ناقص واحد، ولا تشق هادي في الوسيخ تبقى ترومبلاسيه بحال بحال. أنا عوضتها غتولي اكسبونونسيال إكس على إكس ناقص واحد زائد إكس ناقص واحد. هادي الشقوة هادي تقدر تشقها في الوسيخ ولا تشقها، هادي غتعطيك هي إكس بريم بحال قلت عندك دالة على دالة، دالة على دالة خدناها في التمارين، قوة التمارين. هاي اف على جي بريم هي اف بريم في جي ناقص اف في جي بريم على جي او كار. اف بريم هي الاكس بريم في جي يعني في اكس ناقص واحد ناقص ناقص اكس ناقص واحد بريم. متفقين؟ نسهل دير الاف مساحة غتولي اكسبونونسيال اكس على اكس ناقص واحد على ان اكس ناقص واحد الكل او كاري، غتولي اكسبونونسيال اكس على اكس ناقص واحد زائد اكس ناقص واحد عامل شقو إشاقات اكس هو واحد غتبقى اكس ناقص واحد غتبقى ناقص اكس الشقاق تاع واحد هي زيرو، الشقاق تاع اكس هو واحد، واحد فاش اكس هي اكس على اكس ناقص واحد او كاري اكسبون نفس القوس في الاكسبونونسيال اكس على اكس ناقص واحد. متفقين؟ دابا مساحة السبورة باش كنولي لكم هنا الاشتقاق، مساحة السبورة هادي باش كنولي لكم هنا الاشتقاق، هادي اكسبونونسيال سمحولي اكس على اكس ناقص واحد. تقدر نكمل لكم هنا الاشتقاق ولا مساحة السبورة باش نكمل لكم هنا بحال بحال. مساحة السبورة هادي باش نكمل لكم هنا. المهم كنا هنا في الاخر هو في الوسط هنا هنا تل غتبقى اكسبونونسيال اكس على اكس ناقص واحد زائد اكس ناقص واحد غتشطب مع هاد، شوف ولا نخليو اكس ناقص واحد عامل تحت غتبقى اكس ناقص واحد او كار. هاي اكس غتشطب مع الاكس غتبقى ناقص واحد. هاي يا سيدي اكسبونونسيال واحد على اكس ناقص واحد سمحولي اكس فوق. هاي اكس فوق. متفقين؟ دابا سمحولي نمسح هادي باش كنولي لكم هادي. متفقين؟ هادي هاي اكسبونونسيال اكس على اكس ناقص واحد هاي زائد هادي اطير مع هادي غتبقى ناقص في الاخر غتغلب غتبقى زائد القوس ناقص واحد ناقص واحد على اكس ناقص واحد، حقاش هادي غتختزل مع هادي اكسبونونسيال اكس على اكس ناقص واحد. نعملو بالاكسبونونسيال اكس على اكس ناقص واحد غتبقى عامل هنا غتبقى واحد ناقص واحد على اكس ناقص واحد. اخترت واحد المقام اش تساوي الاكسبونونسيال اكس على اكس ناقص واحد عامل واحد فين هي اكس ناقص واحد ناقص واحد على اكس ناقص واحد. اش تساوي الاكسبونونسيال اكس على اكس ناقص واحد عامل اكس غتبقى اكس. هاي يا سيدي ناقص واحد ناقص واحد ناقص جوج على اكس ناقص واحد. هانا سيدي دابا الاشتقاق. متفقين؟ الا بغيتي درس دول التغير اش غدير؟ غدير خص درس اشتقاق اشارة اف بريم، خص درس اشارة اف بريم اللي هي هادي. اش غتقول؟ عندك هاد اكسبونسيال ديما موجب غتقول اذا اشارة لدينا اكسبونسيال هذا ديما موجب، اكسبونسيال اكس على اكس ناقص واحد ديما موجب، اذا اشارة اف بريم دو اكس هي اشارة هادي. وغدير جدول الاشارة تاع هاد بحال هاد الانواع تاع جدول الاشارة تاع الدول هادو راه درتهم في الفيديوهات السابقين ديال الحدودية ديال الدول المعادلات حتى من الدرجة الثانية ومن الدرجة الأولى. دخلوا البلاي ليست وغتلقاوهم. متفقين؟ دابا غنمسح السبورة
دابا غنمسح السبورة باش ندوز للعملية الأخيرة. أطاق من العملية الأخيرة اف دو اكس تساوي أطاق الين ليكسبونسيال اكس ناقص، شوف واش ناقص 2 ولا زائد 2، ناقص 2 على اكسبونسيال اكس زائد 2. هي تكتبو معايا فين هادي. اش غنديرو فين تي دو اف؟ غندير اكس تنتمي لتي دو اف تكاد المقام يخالف الصفر و ما بداخل الالين خاص يكون اكبر قطعة من الصفر. هذا شرط محقق، دير فيه شرط محقق. علاش؟ لانه لكل اكس ينتمي الى ار اكسبونونسيال اكس اكبر قطعة من الصفر، وزدتي عليه جوج كيبقى اكبر قطعة من الزيرو. دابا الاكسبونونسيال اكس كيخالف زيرو، وزدتي عليه جوج عدد كيخالف زيرو، اذا غيبقى يخالف زيرو. متفقين؟ اذا غتولي هادي كتكافئ هادي اكسبونونسيال اكس ناقص جوج على اكسبونونسيال اكس زائد جوج اكبر قطعة من الصفر. متفقين؟ دابا ملي وصلنا لهنا غنوريكم واحد الطريقات كاين اللي غيديرو. اش كاين؟ غيدير الطريقة الأولى، غيقول لدينا اكسبونونسيال اكس زائد 2 اكبر قطعة من زيرو لكل اكس ينتمي الى ار. هادي باينة. اذا باش تكون هادي كاملة موجبة، دابا عندك هادي باينة اكبر قطعة من زيرو لحقاش الاكسبونونسيال موجب، زدتي عليه شحال هي موجبة كتبقى موجبة. بما ان هذا موجب، باش تكون هادي كاملة موجبة خاصها تكون هادي موجبة. هادي معرفنا واش موجبة ولا سالبة لحقاش فيها ناقص. غتكتب هادي اكبر من الصفر، اذا غدير هادي تكافئ اكسبونونسيال اكس ناقص 2 تكون اكبر قطعة من الزيرو، لحقاش عندك هادي اكبر قطعة من الزيرو. تكافئ اكسبونونسيال اكس اكبر قطعة من 2 تكافئ اكس. غندخلو الين اكسبونونسيال اكس اكبر قطعة من الين جوج. الين غيطير مع الاكسبونونسيال، غتولي تكافئ اكس اكبر قطعة من الين جوج. الوغ تي دو اف هي المثال المفتوح الين جوج بلس لانفيني. الطريقة الأولى. غنوريكم الطريقة الثانية. الطريقة الثانية غندير جدول التغيرات تاع جدول الإشارة، ماشي جدول التغير، جدول الإشارة تاع هذا. شنو ندير؟ غندير لدينا اكسبونونسيال اكس ناقص 2 تساوي زيرو. غنشوف واش كتنعاد. تكافئ اكسبونونسيال اكس تساوي 2 تكافئ. غنشوف هادي نشوف واش كتنعاد، يعني انت كتساوي زيرو. اكسبونونسيال اكس غندخل الين هنا، الين اكسبونونسيال اكس تساوي الين 2 تكافئ اكس تساوي الين 2. دابا هادي باينه هادي بوزيتيف، هادي ميمكنش نحل المعادله باينه. هادي باينه عرفتي علاش؟ لحقاش باينه كتخالف الزيرو. هادي باينه بوزيتيف، الوغ اش تقدر دير؟ غندير جدول التغيرات تاع هادي، ولا بغينا نشركو ماشي جدول بحال هكا. غدير هنا اكسبونسيال اكس زائد ناقص جوج، سمحوليا هنا اكسبونسيال اكس زائد جوج. ولا تقدر دير هذا بوحدو، هذا بوحدو. متفقين؟ غتولي هنا اكسبونسيال اكس ناقص، سمحوليا اكس ناقص 2 على اكسبونسيال اكس زائد 2. هادي كيف قلنا هي موال لانفيني بلس لانفيني. اش كتنعرف؟ الين جوج. الين جوج غتسطر بسطر، غدير تساوي هنا زيرو، غدير هنا خط. هادي ديما بوزيتيف قلنا، زيرو مقسوم على عدد هو زيرو. عندك هذا بحال كتقول عدد، زيرو مقسوم على عدد، هاد الزيرو هذا هو مقسوم على العدد هو زيرو. دابا كتشوف هادي بغات تعمر، كتكتب في الوسيخ القاعدة اللي قلنا الفا اكسبونونسيال بيتا اكس زائد غاما. هي الفا في بيتا. كتقول انت دابا عندي هنا، عندي سيدي اكسبونونسيال اكس ناقص 2 راه هي واحد، الفا راه هي واحد، وبيتا راه هي واحد. الفا هي واحد وبيتا هي واحد، واحد واحد واحد.
كي نديرها موجبة، إذا بلوس هنا موان، بلوس بلوس على بلوس بلوس، موان على بلوس موان، متفقين. إذا تي دو اف هي المجال خاصها تكون هادي موجبة أكبر قطعا، هي الين جوج محلول بلوس لافين. علاش درت الين جوج محلول؟ لحقاش عندي أكبر قطعا. متفقين ولا؟ متفقين. متفقين. غنوريكم نمسح دابا السبورة. كاين اللي غيدير ما غيديرش الطريقات هادو كاملين، كاين اللي غيدير طريقة أخرى، كاين اللي غيدير لدينا اكسبونونسيال اكس ناقص 2 أكبر قطعا من الصفر زائد 2 تمام المقام زائد 2 لكل اكس ينتمي إلى ار. إذا وغيدير جدول الإشارة تا هادي اكسبونونسيال اكس ناقص 2 يشوفها بعدا كيمتى كتساوي زيرو، باش يدير لها جدول الإشارة تاعها، يعني نشوف كيف اكسبونونسيال اكس تساوي 2، شوف كيف غيدخل الالين ليكسبونونسيال اكس تساوي الين جوج، شوف كيف في اكس تساوي الين جوج، وغيدير جدول الإشارة تا هادي هاو هاكا، هذا الين جوج هاو اكس اكسبونونسيال اكس ناقص جوج هاكا، غيدير الين جوج، غيدير هنا تساوي زيرو موان لافين بليس لافين، غيدير هنا إشارة أ بليس هنا إشارة كيف وليتكم زوينة ألفا اكسبونونسيال بيتا اكس زائد غاما أ راهي ألفا في بيتا، هنا ألفا راهو المعامل اللي كيحدا الإكس اللي هو واحد، وبيتا هو ألفا راهو المعامل اللي حدا الإكسبونونسيال اللي هو هنا واحد، وبيتا هو المعامل اللي حدا الإكس اللي هو واحد. واحد في واحد شحال؟ واحد. كي ندير واحد موجبة إذا هنا بليس وهنا موان، متفقين. إذا تي دو اف كتساوي الين جوج بليس لافين. علاش درتو محلول؟ لحقاش عندي هنا أكبر قطع. متفقين ولا لا؟ متفقين. أنا وليت دابا ثلاثة الحالات. متفقين. دابا غنمسح السبورة باش ندوز للشقة، باش نحسب بريم اف بريم. اف بريم دو اكس شحال كتساوي؟ هاي هي الين اكسبونونسيال اكس ناقص 2 على اكسبونونسيال اكس زائد 2 الكل بريم. سمحوا لي نمسح هاد الشي باش نكتب لكم قواعد. دابا القاعدة ديال الين هاي الين اكس لا الين، سمحوا لي عافاكم، هاي القاعدة الين اكسبونونسيال لا ماشي عافاكم الين الشقة الين او بريم هي او بريم على او. هاي الين او بريم هي او بريم على او. طبقوها شتولي؟ غتولي اكسبونونسيال اكس ناقص جوج على اكسبونونسيال اكس زائد جوج بريم على هادي اكسبونونسيال اكس ناقص جوج على اكسبونونسيال اكس زائد جوج. هاهي متفقين. دابا غنشق دابا هادي، دابا انا غنشق دابا انا هادي غنشقها. اش غتساوي هادي؟ غنكمل لكم هنا اش تتساوي. هادي بحال كتقول عندك اف على جي بريم، هي اف بريم في جي ناقص اف في جي بريم على جي او كاري، غتولي هادي اكسبونونسيال اكس زائد جوج او كاري. هاي هي جي او كاري اف بريم يعني اكسبونونسيال اكس ناقص جوج بريم اكسبونونسيال اكس زائد جوج، هاي ناقص اف جي بريم اكسبونونسيال اكس ناقص جوج هادي بريم اكسبونونسيال اكس زائد جوج بريم على هادي او كار. علاش؟ على اكسبونونسيال اكس ناقص جوج على اكسبونونسيال اكس زائد جوج. هاي متفقين. نمسح دابا السبورة، غنرجع للسطر باش نكمل لكم هنا اش تساوي. هاي دابا اكسبونونسيال اكس ناقص جوج شي قاطع جوج هو زيرو، شي قاطع اكسبونونسيال هو نفسه، يعني اكسبونونسيال اكس سمحوا لي غندير فوق عاوتاني خط كسري اكسبونونسيال اكس، ها شي قاطع اكسبونونسيال اكس هو نفسه. سمحوا لي عافاكم خصني نصغر خطي، غنسطر تحت كاع هكا اكسبونونسيال اكس هو نفسه، شي قاطع جوج زيرو، هادي غتبقى عامل اكسبونونسيال اكس زائد جوج ناقص ونحل القوس اكسبونونسيال اكس ناقص جوج، الشقة تاع جوج هي زيرو، الشقة تاع الاكسبونونسيال هو نفسه،
اكسبونونسيال اكس. علاش؟ على هادي اكسبونونسيال اكس زائد جوج او كاري. علاش؟ على اكسبونونسيال اكس ناقص جوج اكسبونونسيال اكس زائد جوج. هاي متفقين. دابا سمحولي نمسح السبورة باش نكمل لكم هنا. نمسح السبورة هادي باش نكمل لكم هنا. متفقين. اش تساوي دابا هاد هاي اف بريم دو اكس تساوي بحال كتقول هادي كتساوي هادي في المقلوب، يعني اكسبونونسيال اكس عامل اكسبونونسيال اكس زائد جوج ناقص قوس اكسبونونسيال اكس ناقص جوج اكسبونونسيال اكس. علاش؟ اكسبونونسيال اكس زائد جوج او كاري فاش في المقلوب تاع هادي. سمحولي نمسح الدالة هادي اكسبونونسيال اكس زائد جوج على اكسبونونسيال اكس ناقص جوج في المقلوب تاع هادي. هاي متفقين معايا ولا لا؟ متفقين. دابا غنشرب هادي اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال اثنان اكس اكسبونونسيال اكس جوج زائد جوج اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال اكس شحال هي؟ ناقص اكسبونونسيال جوج اكس. واش متفقين ولا لا؟ دابا مكندير والو فقط كنشرب. متفقين. علاش؟ تصنتو لي ناقص في ناقص. شوف ناقص ناقص زائد جوج اكسبونونسيال اكس عندك تساوي الناقص بحال دابا انايا تصور بحال دابا انا مشات نسيت هاد الناقص نشرتها بالاكسبونونسيال قلت او جي اكسبونونسيال غتختزل مع هادي وهادي غتختزل مع هادي بحال نديرو بحال كاش هنا ناقص ناقص درتو هنا ناقص هادي غتختزل مع هادي وهادي غتختزل مع هادي نديرو بحال هنا كانت ناقص اسيدي هادي غطير مع هادي وهادي غطير مع هادي وغتكون فوق زيرو وزيرو في هادشي كامل راه هو زيرو. واش اف يمكن تساوي زيرو؟ ميمكنش. الوغ في هاد الحالة خاصنا ضروري نستوعبو بالناقص زائد. فهمتيني؟ فاش دابا عندكم تصنتو ليا هادي غتشطب مع هادي. علاش؟ هادي بحال اللي قلت اكسبونونسيال اكس زائد جوج اكسبونونسيال اكس زائد جوج غطير وحدة مع وحدة غتبقى وحدة. هاي فاش غتبقى هادي واحد اكسبونونسيال اكس ناقص جوج. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا خصني نفتح السبورة باش كنقول لكم هنا اش تساوي هادي غتشطب مع هادي جوج زائد جوج هادي غتشطب مع هادي جوج زائد جوج هي ربعة اكسبونونسيال اكس. علاش؟ اكسبونونسيال اكس زائد جوج هادي نخليها فاش واحد على اكسبونونسيال اكس ناقص جوج. نكملو ولا نجي نكملو اف بريم دو اكس شحال كتساوي هي 4 اكسبونونسيال اكس هادي فاد وهادي فاد اكسبونونسيال اكس زائد جوج عامل اكسبونونسيال اكس ناقص جوج. هادي دابا اثنين متطابقة هامة اش تساوي 4 اكسبونونسيال اكس على هادي متطابقة هامة اكسبونونسيال اكس الكل او كاري ناقص جوج او كاري. علاش؟ لحقاش كاين عندك ا زائد بي عامل ا ناقص بي هي ا او كاري ناقص بي او كاري. خاصكم تكونوا حافظين اش تساوي 4 اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال جوج اكس ناقص 4. هاي اف بي. متفقين. دابا في هاد الحصة حنا اكتفينا من هاد التمارين ديال الاشاق. في الحصة المقبلة ان شاء الله غنحاول ندوز لكم التمرين تاع الدالة الأصلية. نسالي التمرين ديال التمارين نسالي التمارين ديال الدالة الأصلية ان شاء الله ونحاول ندير ملخص تاعها وغنحاول ندوز واحد 3 دواول تاع الدول الأساسية ان شاء الله نخدمهم معاكم ان شاء الله. ملي غنسالي غنمشي ندوز الحسابيات اللي هو خاص بالعلوم الرياضية ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.